Oui, صرات لي. Oui. ها. نقدروا نعرفوا. ما نقدرش نقول لك. Oui. صعيبه. صعيبة حكاية. ما رجعتش الثقه. Non. ما ترجعش وما تكونش وما c'est ça. واحد l'essentiel c'est ça. شغل كل واحد تكون داير فيه confiance وكذا، ومن بعد après يخرج لك خرجه ما تكونش متوقعها، شايف؟ Surtout كي يكون قريب ليك بزاف، داير فيه confiance. Eh oui, dommage، واش عليه.